صلاة تسبحات باكر من النهار المبارا أقدمها للمسيح ملك وإلهي وأرجو أن يغفر لي خطيائي من مزاميري أبينا دعوة النبي والملك بركاته على جميعنا يا الله إلهي إليك أبكر عطشات إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يديا فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أسكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك سرت لي عونان وبزل جناحيك أبتهج إلطحقت نفسي وراءك ويمينك عضى ضدني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافر الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبط للسعاد أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد أهللويا وبال الرجل الذي لم يسلق في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاط لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في نموس الرب إرادته يلهجو نهارا وليلا فيكونك الشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي صمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجل أرضي فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاط في مجمع صدكين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى أهل أهل لماذا ارتقت الأمام وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوك الأرض وتأمر الرؤساء معاً على الرب وعلى مسيحي قائلين لنقطع أغلى لهم ولنضرح عنا نيرهما الساكن في السماوات يضحكوا بهم والرب يستهزئ بهم حينئذ يكلمهم بغضبه وبركزه يرجفهم أنا أقمته ملكاً على سهيون جبلي كدسه لأكرز بأمر الرب الرب قال لي أنت ابني وأنا ليوم ولدت سلني فأعطيك الأمام مراسك وسلطانك إلى أكتر الأرض لترعاهم بقذيب من حديد ومسل آنية الفخار تسحقهم فالآن أيها الملوك فهموا تأدبوا يا جميع كضاة الأرض أعبدوا الرب بخشيتين هللوا له برعدتين إلزموا الأدب لأن لا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتقط غضبه بسرعة طوبى لجميع المتكلين عليه أذلوا يا رب يا رب لماذا كسر الذين يحزنونني كثيرون قاموا علي كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله أنت يا رب أنت ونصري مجدي ورافعوا راسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبلي كدسه أنا اتقعت ونمت ثم استيقظته لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحتين نبي القائمين علي كم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلاً أسنان الخطى صحك تهم للرب الخلاص وعلى شعبه بركته أهل الله إذا دعو تستجبت لي يا إله بري في الشدة فرقت عني طرأف علي يا رب وإسمع صلاتي يا بني البشر حتى متى تسكنوا قلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذيب أعلموا أن الرب قد جعل كدسه عجباً الرب يستجيبني إذ ما صرخت إليه أغضبوا اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقلونه في قلوبكم إدموا عليه في مضاجعكم إسبحوا سبيحة البر وتوكلوا على الرب كسيرون يكلون من يرينا الخيران قد أضاء علينا نور وجمك يا رب أعطيت سروراً لقلبي أوفر من الذين قصرت حمطتهم وخمرهم وزيتهم فبالسلام أطجع أيضاً وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجال أغضبوا يا رب تنستي يا رب لكلماتي واسمع صرائي اسغي إلى صوت البطي يا ملكي وإلهي لأني إليك أصلي يا رب بالغدات تسمع صوتي بالغدات أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإسم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يثبت مخالف النموس أمام عينيك يا رب أبغط جميعاً فاعل الإسم وتهلك كل الناطقين بالكذب رجل الدماء والغاش يرزله الرم أما أنا فبكسرتي رحمتك أدخل بيتك وأسجد قداماً أي كالقدساك بمخافتاً اهدني يا رب ببراك من أجل أعداء سهل أمامي طريقاً لأن ليس في أفواهم صدق باطلون هو قلبهم حنجرتهم كبرون مفتوحون وبألسنتهم قد غشوا فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤمراتهم وككسرت نفاقهم أستاصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا جميع المتكرين عليك إلى الأبن يصرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت يا رب بارك تصديك كما بترس المصراتي كللتنا أغلبو يا رب لا تبكتني بغضبة ولا تؤدبني بسخطة ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا وأنت يا رب فإلى متابت عد ونجي نفسي وأحيني وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكره ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنودي وعوم كل ليلة سريري ود بدموعي قبله فراشي تعقرات من الغضب عيناي شاخته من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميع فعلي الإسمي لأن الرب قد سمع صوت بكاء الرب سمع تضرعي الرب لصلاة قبل فليخزى وليطرب جدا جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا أهل إلوية أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها لأن لأن قد ارتفع عزم جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والردعان أن يأت سبحان من أجل أعدائك لتسكت عدوان ومنتقما لأن أرى السماوات أعمال يديك القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أن قصته قليلاً عن الملائكة بالمجد والكرامة وقته وعلى أعمال يديك قمته كل شيء أغضعت تحت قدميه الغنم والبكر جميعاً وأيضاً بهايم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها قال لي نوع يا رب فإن البار قد فنى وقد قلت الأمانة من بني البشر تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطنة شفاه غشة في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستأصل الرب جميع شفاه الغشة واللسان الناتج بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو رب علينا من أجل شقاء المسكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاصة علانيتان كلام الرب كلام النقي فضة محمد مغربة في الأرض قد صفيات سبعة أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتعفزنا من هذا الجيل وإلى الضهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفعك أقصرت أعمار بنيهه East أم أم إلى متى يا رب تنساني الى الإنكضة؟ حتى متى تصرف وجهك عني إلى متى أردد هذه المشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لألا أنا ما نوم الموتى لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللون إنا أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهدوا قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأرتدوا لإسم الرب العالي يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدسك أسالك بلعب في الطريق والفاعل البر المتكنم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنعه بقريبه سوءا ولا يقبله عارا على جيرانه فعلى الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغضر به ولا يعطي فضته بالرباء ولا يقبل الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الأباء أحفظني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي أظهر عجائبه لكدسي الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته قصرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامع من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل عين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء لأنك لا تطرق نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الإنكداء أهللوا يا أهل يومين إلى يوم يبدي قولا وليل إلى ليل يظهر علما لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصص مسكونتي بلغت أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلله يتهلله مثل القبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء ولا شيء يختفي من حرارتها نموس الرب بلا عيب يرد النفوس شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال فرائد الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة اللهم بإسمك خلصني وبقوتك أحكم لي استمع يا الله صلاتي وأنصي إلى كلام فمي فإن الغرباء أقاموا علي والأقوياء طلبوا نفسي فلم يجعلوا الله أمامهم هوز الله عوني والرب ناصر نفسي يرد الشرور على أعدائي بحقك أستاصلهم فأسبحوا لك طائعان وأعترف لإسمك يا رب فإنه صالح لأنك من جميع الشدائد إذا نجيتني وبأعدائي نظرت عينا أعينا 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 ارحمني يا الله ارحمني فإنه عليك توكلت نفسي وبذل جناحيك ها أعتصموا إلى أن يعبر الإسم أصرخوا إلى الله العلي الإله المحسن إلي أرسل من السماء فخلصني واجعل العار على الذين يطؤونني أرسل الله رحمته وحقه وخلص نفسي من بين الأجبال إذنمتم الطاربان أسنان أبناء البشار سلاح وسهامون ولسانهم سيف مرهف اللهم ارتفعوا على السموات وليرتفع مجدك على سائر الأرض نصبوا لرجلي في خاخا وأحنوا نفسي حفروا كدام وجهي حفرطين فسقطوا فيها مستعد قلبي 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 على الصخرتي رفعتني وأرشدتني سرت رجائي وبرجا حسينا في وجه العدو فأسكن في مسكنك إلى الضهر وأستزل بستري جناحيك لأنك أنت يا الله استمعت صلاواتي أعطيت مراسا لخياء في اسمك تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله رحمتك وحقك يحفظانه هكذا أرتل لإسمك إلى ظهر الظهور لآفي نظوري يوماً فيوماً هذي نوعية يا الله إلهي إليك أبكر إذا عطشات إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأراك وتاك ومكداي لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الإبتهاك نبارك إسمك كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردد لك لأنك سرت لي عونان وبذل جناحيك أبتهج التحكت نفسي وراءك ويمينك عضدتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافر الأرض ويدفعون إلى يدي السير ويكونون أنصبط للسعالم أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد ليطرأف الله علينا ويباركنا وليظهر وجه علينا ويرحمنا لتعرف الأرض طريقة وفي جميع الأمام خلاصة فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفرح الأمام وتبتهج لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمام في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض أعطى صمارتها فليباركنا الله إلهنا ليباركنا الله فلتخشاه جميع أكتر الأرض أهللوه يا غلا اللهم التفت إلى معونتي يا رب أسرع وأعني ليخزى وليغجل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلفين ويغجل الذين يبتغون ليشار وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك وليكن في كل حين محب خلاصا فليتعزم الرام وأما أنا فمسكين وفكير اللهم أعني أنت معيني ومخلص يا رب فلا تبطي أهللوه يا مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان تشتاك وتزوب نفسي للدخول إلى ديار الرام قلبي وجسمي قد ابتهج بالإله الحي لأن العصفور وجد له بيتان وليما متوعشا لتضعوا في أفراخها مذابحك يا رب إله الكوان ملكي وإلهي توبى لكل السكان في بيتك يباركوناك إلى الأبان توبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب رتب مصاعد في قلبه في واد البكاف المكان الذي قرره لأن البركات يعطيها وادعان يسرون من قوة إلى قوة يتجلى إله الآلهة في سيونا أيها الرب إله الكوان استمع استمع لصلاتي عن سيتي يا إله يا عكوب وانصول أيها الإله ناصرنا واتطلع إلى وجهي مسيحك لأن يوما صالحا في ديارة خير من ألاف اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضلا من أن أسكنا في مزال الخطى لأن الرب الإله يحب الرحمة ويعطي مكدان ونعمة الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء يا رب إله الكوان لا يمنع طوبة للإنسان المتكل عليك آه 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 تصرف غاضبك عنك هل إلى الأبد تغضب علينا أو تواصل ركزك من جيل إلى جيل أنت يا الله تعود فتحيينا وشعبك يفرح بك أرنا يا رب رحمتك وأعطنا خلاصا إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله لأنه يتكلم بالسلام لشعبه والقدسي وللذين ركعوا إليه بكل قلوبهم لأن خلاصه قريب من جميع خائفي ليسكن المجد في أرضنا الرحمة والحق طلاق يا البر والسلام تلاسم الحق من الأرض أشراك والبر من السماء تطلع لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي سمرها البر أمامه يسلك ويطأ في طريق خطواته أمامه يسلك واستمعني لأني مسكين وبائس أنا أحفظ نفسي يا رب لإني بار يا إلهي خلص عبدك المتكن عليك ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ النهار كله فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي لأنك أنت يا رب صالح ووديعون ورحمتك كثيرتان لكافة المستغسين بك أنسيت يا رب إلى صلاتي وإزغي إلى صوت تدرعي في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني فليس لك شبيه في الآلهة يا رب ولا من يصنعك أعمالك كل الأمام الذين خلبتهم ياتون ويسجدون أمامك يا رب ويمجدون إسمك لأنك عظيم وصانع العجائم أنت وحدك الإله العظيم اهدني يا رب إلى طريقك فأسلك في حقك ليفرح قلبي عند خوفه من إسمك أعترف لك أيها الرب إله من كل قلبي وأمجد إسمك إلى الأباد لأن رحمتك عظيمة علي وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي اللهم أن مخالف النموس قد قاموا علي ومجمع الأعزاء طضبوا نفسي ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامه وأنت أيها الرب الإله أنت رؤوف ورحيم أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق انظر إلي وارحمني أعطي عزتان لعبدك وخلص ابناء أمتك اذنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضية فيخزو لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني أحب الروح أساساته في الجبال المقدسة يحب الرب أبواب سهيون أفضل من جميع مساكنا يعبوب أعمال مجيدة قد كيلت عنك يا مدينة الله أذكر رهب وبابل ألتاني تعرفانني هوز القبائل الغريبة وصور وشعب الحبشة هؤلاء كانوا هناك سهيون الأم تقول أن إنسانا وإنسانا ولدا فيها وهو العلي الذي أسسها إلى لابان الرب يحدث في قتب الشعوم والرؤساء أولئك الذين ولدوا فيها لأن سكن الفارحين جميعهم فيك أهلهم أساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي إلهي فأتكل عليه لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة في وسط من كبيه يزلل وتحت جناحيه تعتصم عدله يحيط بك كالسلاع فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار ولا من أمر يسلك في الظنة ولا من سكتة وشيطان الظهيرة يسكتوا عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات وأما أنت فلا يقتربون إليك بل بعينيك تتأمل ومجازات الخطات تبصر لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأي فلا تصيبك الشرور ولا تتن ضربة من مسكنك لأنه يوصي ملائكة بك ليحفظوك في سائر طرقك وعلى أيديهم يحملونك لأن لا تعصر بحجر رجلاك تقطى الأفعى وملك الحيان وتصحق الأسدى والتنين لأنه علي أتكلا فأنجيه أرفعه أسطره لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له معه أنا في الشدة أنقزه وأمجده ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي أهلمه الرب قد ملكا ولبس الجلال لبس الرب القوى وتمنطك بها لأنه سبت المسكونا فلا تتزعزا كرسيك سابت منذ البدء وأنت هو منذ الأزال رفعت الأنهار يا رب رفعت الأنهار صوتها ترفع الأنهار صوتها من صوت مياه كثيرة عجيبة هي أهوال البحر وعجيب هو الرب في الأعالي شهدات صادقة جدا لبيتك ينبغي التقديس يا رب طول الأيام أهللويا لا أبد الأباء أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان شهوة قلب مختارة أفضل من الزهبي والحبار الكثير الزمن وأحلى من العسل والشان عبدك يحفظها وفي حفزها سواب عظيم الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة يا رب طهرني ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي فحينئذ أكون بالعيب وأتنقى من خطية عظيمة وتكون جميع أكوال فمي وفكر قلبي مردية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي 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 أبت منه يا رب يا رب رفعت نفسي يا إلهي عليك توكلت فلا تغزني إلى الأبان ولا تشمتوا بأعدائي لأن جميع الذين ينتظرونك لا يغزونك ليغزى الذين يصنعون الإسم باطلا اظهرني يا رب تركاك وعلمني سبولاك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها سابدة منذ الأزل خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر كرحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب الرب صالح ومستقيم لذلك يرشد الذين يخطؤون في الطريق يهدي الودعاء في الحكم يعلّم المدعاء طرقه جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهداته من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضى نفسه في الخيرات تسبن ونسله يا رسول الأرض الرب عزال خائفي واسم الرب لأطقيائه ولهم يعلن عهده عينايا تنظراني إلى الرب في كل حين لأنه يكتذب من الفخ رجلي أنظر إلي وارحمني لأن ابن وحيد وفقير أنا أحزان قلبي قد كسرات أخرجني من شلائدي أنظر إلى زلّي وتعبي واغفر لي جميع خطاياي أنظر إلى أعدائي فإنهم قد قصروا وأبغضوني ظلمان أحفظ نفسي ونجدني لا أغزى لأني عليك توكلت الذين لشرا فيهم والمستقيمون لسقوبي لأني انتظرتك يا رب يا الله انكذ اسرائيل من جميع شدائده يا رب الرب نوري وخلاصي ممن أخاف الرب حسن حياتي ممن أجزع عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي مضايقيا وأعدائي عصروا وسقطوا إن يحاربني جيشون فلان يخاف قلبي وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن واحدة سألت من الرب وإياها ألتمسوا أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي سطرني بستري مظلته وعلى صخرة رفعني والآن هوزا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وزبعت في مظلتي زبيحة التهليلي أسبحوه وأرتلوه للرام استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمسوا لا تهجب وجهك عني ولا تنبسوا بغضبين عن عبدك كل معينا لا تغزني ولا ترفضني يا الله مخلصي فإن أبي وأمي قد تركاني وأمر رب فقبلني علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجلي أعدائي لا تسلمني إلى أيدي مضايكيا لأنه قد قام علي شهود زور وكسبوا علي ظلمان وأنا أؤمن أني أعاين خيرات الرب في أرض الأحيان انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب آه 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 أ ميدي آه اللهم كلية إلى يشتاك إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتي أفضل من الحياة شفتي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه ابتهاي نبارك اسمك يا رب كنت أسكرك على فراشي وفي أوقات الأسحاري كنت أردل لك لأنك سرت لي عوناً وبزن جناحيك أبتهجوا التحقت نفسي وراءك ويمينك عبدالني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالب أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلفوا به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسدهم أليلويا يطراء فالله علينا ويباركنا وليزهر وكهو علينا ويرحمنا لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفراح الأمم وتبتهي لأنك لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض أعطت سمرتها فليباركنا الله إلى هنا ليباركنا الله فلتخشاه جميعا أقطار الأرض اللهم التفت إلى معونتي يا رب أسرع وأعيني ليغزى وليغل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويغجل الذين يبتغون لي الشراء وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمات نعمات وليبتهج ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك وليكون في كل حين محب خلاصة فليتعزم الرام وأما أنا فمسكين وفقير اللهم ما أعيني أنت معيني ومخلصي يا رب فلا ببطي الليلويا سبحوا الرب أيها الفتيان سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبان من مشارك الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب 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 عال على كل الأمم فوق السماوات مجده من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي الناظر إلى المتوضعين في السماء وعلى الأرض المكيم المسكين من الطرى الرافع البائسة من المزبلة لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يكعد العاكرة ساكن في بيت أمي أولاد فارحة الليلويا يا رب اسمع صلاتي أنصيت إله تلبطي بحقك استجيب لي بعدلا ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك فإنه لن يتزكى قدامك كل حيون لأن العدو قد اضع نفسي وأزل في الأرض حياتي أجلسني في الظلمات مثل الموتى منزى الظهري اتغر في روحي اضطربات في قلبي تذكرت الأيام الأولى ولهكت في كل أعمالي وفي صناعي يديك كنت أتأمل بسطت إليك يديا صارت نفسي لك مثل أرد بلا ماء استجب لي يا رب عاجلا فقط فنيت روحي لا تحجب وجهك